ويسمع سؤالي ويسمع الرد الشيخ زين، هل هو رد مقنع أم لا. وأرجو من الشيخ زين لو تكرم ما يهربش إلى الكتاب المقدس، عشان هذا سؤال إسلامي بحت، بدون ضحك يا شيخ زين. يلا كمل يا نبلش رجل. بالسؤال الأول. نبلش بالسؤال الأول. في آية بتقول آه، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. ماشي. هل هل الله الذي يشاء أن يهدي الناس للبشرية أيضا يضلهم؟ فلماذا أين في الآية الله الضلال؟ يضل بعض الناس؟ أين في الآية الضلال؟ يهدي من يشاء ويضل من يشاء. أيوة، أنت تعني قلت يضل، فمن شاء فليؤمن ومن شاء ماذا فليكفر. تعني كلمة يضل؟ حيث أن كلمة يعني الشيطان، ومعنى كلمة شيطان يضل. أنا مش عايز قلت لك أنا كنت عارف يا جماعة، كنت عارف إنه راح يهرب إلى الكتاب المقدس. مش عايزين إلى الكتاب المقدس. جاوب ورد. كمل وين كمل فتحت أنت؟ وين فتحت؟ كمل. حيث معنى كلمة شيطان أي مضل أو مخادع، فهل نصف الله بالمضل؟ يلا، أنا عارف هذا النص وهنرد عليك أي حد. أنا عايز، أنا اختصاصي بالسؤال الإسلامي. على عايز تسأل فكرة سؤال مسيحي روح على اسأل فكرة المسيحي. اسمع يا فراس. أنا أنا لست، اسمعني خلاص، أنت طرحت سؤال أكثر. أنا لست من الأشخاص الذين لا يجيبون إجابة من دينهم ويتهربون إلى دين غيرهم. أنا سأجيبك إسلاميا، لكن حبيت أعرض لك هذه الصورة الزينة، يعني لك استفتاحية لك. فهمت الفكرة؟ طيب، إذا سؤالك كيف عايز الله أطرح يضل؟ كمان شغلة ثانية، ممكن تكتبها على أصبر. ورقة. لا، هذه فقط. بعد ما نجيب على هذه ننتقل إلى اللي النقاط هي الأخرى. أمرنا مترفيها ففسقوا فيها. طيب سألت يعني الآن أنت مش قلت لك أصبر؟ عايز ننتهي أسألها، ولا هذا لا؟ سؤال مهم جدا. اللي بيقول طيب أمرنا مترف، تمام، إن خلاص سألت سؤالين أهلكنا الآن قرية صح؟ أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. من الذي يأمر بالفسق؟ تمام، بهاي الآية. نبدأ بالسؤال بس الأخير. تنتين وتفضل. يلا تفضل. تمام. خذ ماذا راحتك. فهمت ماذا فهمت أنت من آية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها؟ ماذا أي أن فهمت أنت؟ الله يأمر. ماذا؟ بس بدي أسألك قبل ما أجاوبك، بدي أسألك ما معنى كلمة مترفيها؟ ما معنى كلمة مترفيها؟ المترفين هم الأغنياء والسادة. الأغنياء والسادة. ومين اللي أي، بيأمر؟ الله اللي بتعود بيؤمر. الآية اللي كان لما قال الله بيأمر الأغنياء بشو؟ ركز معي، اسمعني يا فراس، ركز معي واحدة واحدة. أنت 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 ماذا؟ أنت أنت صاحب اصبر يا الآية فراس. القرآنية. أنا فراس بسألك وأنت جاوبني. فراس خلينا واحدة واحدة، ما تلفش وتدور. تمام. أنت ماذا فهمت بالأمر هنا؟ اسمه بماذا أمرهم؟ دقيقة. بماذا أنا أمرهم؟ اسمع أنا. جاوبني دقيقة. بماذا أمر. فراس خلينا نتناقش واحدة واحدة، ما دقيقة. بحبش اللف والدوران أنا. أنا دقيقة. أنا راح أنزل من المايك، بدي أمسح الماسنجر، عم بقطع الصوت ومش عارف أسمعك. لا خليك أه... سامعني كويس أنت. والله الماسنجر بقطع، أنا شو أعمل لك؟ لا صوتك ما بتحكي أنت مش سامع. صوتك طب تمام. أنا مش لا سامعك، أنت سامعني أنا مش سامعك. يا فراس. طب يعني بيطلع لي رسالة بقطع الصوت بس. أنا نسيت. طب تفضل كمل أرجو، ما حداش يلعب حاليا شيء على سامعني الخاص. كويس تفضل. ولا لا؟ سامعك. خلاص نكمل معناته. الآية تقول أمرنا مترفيها ففسقوا فيها. أنت ماذا فهمت هنا؟ أن الله عز وجل أمرهم بماذا؟
معاك المايك يا فراس. معايا فراس؟ يا جماعة أنا ما بهربش، ليش يعني؟ أنا عندي الماسنجر بس يحكي بقطع الصوت، وبتضحكوا وبتقولوا بهرب. ما علينا. تمام تمام، خلاص خلاص، بس حتى لا نعطل يلا الوقت، لا نعطل الوقت. يلا. فراس، إذا كنت أنت تريد أن تفهم نمشي واحدة واحدة، تمام؟ نتناقش واحدة واحدة، ماشي؟ أنا موافقك على واحدة واحدة، بس أعطيني زبدة تمام. الكلام. مين اصبر بيأمر بس، اصبر، الأغنياء أنا جاي لك بالكلام، جاي لك بالجواب، اصبر. أنت ماذا فهمت لما الله عز وجل قال أمرنا مترفيها ففسقوا فيها؟ أنت ماذا فهمت من الآية؟ جاوبني، ماذا فهمت من الآية؟ إنه بيأمر الأغنياء مم. والسادة بالفسق. أيوة، معناته أنت هكذا جاهل باللغة العربية. أعطيك مثال. ففسقوا فيها فحق اصبر عليها القول، وحكمها بالتدمير هذه السادة اصبر يا والهرم فراس، فراس اصبر وركز معايا. والأغنياء، دمرهم فراس الله. اصبر، فراس تفضل. اصبر وركز معايا يا فراس. حين أقول لك أمرتك فعصيت، ماذا يعني هذا؟ أمرتك بالمعصية ما أم أعرف، أم أنت اللي بالطاعة؟ تجاوب، أنت اللي تجاوب، أهم شيء تقنع المتابعين. ما جاوبني، أنت أعرف. بتحاورني حاليا، أنت بتحاورني، جاوبني أنا. أنا قلت لك الآن أنا أمرتك. أسألك بآية اصبر، قرآنية. اصبر يا أنا فراس. على فهمي أتحدث، أنت قل لي شوف مفهومك وجاوبني. لا لا، أنا أريد أن أتناقش معك أنت، ركز معي جيدا. حين أقول لك أمرتك فعصيت، هل بذلك معناته أنا أمرتك بالمعصية أم أمرتك بالطاعة؟ أنت أمرتني بشيء وأنا ما رفضته، ما عصيته يعني. يعني أعطيتك أمر وأنت عصيته، صح ولا لا؟ نعم. أمرتك فعصيت، يعني أمرتك أن تطيعني بشيء فأنت عصيتني فيه، صح ولا لا؟ نعم. نعم. طيب. نفس الشيء الآية، أمرنا مترفيها ففسقوا فيها، يعني أمرناهم بماذا؟ دعنا نراجع الأمر. الله عز وجل حين كان يأمر في القرآن يأمر بماذا؟ القرآن قال ماذا؟ أمرنا مترفيها. جيد. الأمر الله عز وجل بماذا يأمر؟ الله عز وجل يقول إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي ويعظكم لعلكم تذكرون. في آية أخرى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وما أكثر الآيات التي تأمر بالطاعة والنهي عن الفحشاء والمنكر. إذن الله عز وجل أمرهم بالعدل والإيمان به وبالوحدانية، فهم عصوا بذلك ففسقوا. أصلا ما معنى الفسق؟ الفسق أساسا هو الخروج، معنى الفسق هو معلش الخروج عن... أتكلم، معلش أتكلم أصبر، عارضك. لا تقاطع، لا تقاطع، وين بدون كلمة مقاطعة، العدل؟ بدون وين مقاطعة يا كلمة العدل؟ فراس. فراس هاي ما بدون تجيبش. مقاطعة. فراس بدون حاضر. مقاطعة، هذه آخر مرة أقول لك بدون مقاطعة. دعني أكمل، أعطيتك فرصة تطرح سؤالين، خلاص بدون مقاطعة. أصلا تفضل. ما معنى في اللغة ما معنى الفسق؟ الفسق هو الخروج عن طاعة الله. يعني الله عز وجل هنا أمرهم بالطاعة فهم فسقوا، خرجوا عن طاعة الله فعاقبهم الله تبارك وتعالى. هذا هو الأمر ببساطة. أي واحد يفهم في اللغة العربية ببساطة شديدة جدا سيفهم الآية، لأن أصلا أنا أعطيتك المثال هذا، أمرتك فعصيت. ما معنى هذا الكلام؟ يعني أمرتك بالطاعة فماذا؟ فعصيتني في ذلك. لكن الذي يأمر ويعطي أشياء غير صالحة هو إلهك وليس نحن عندنا. انظر سفر حزقيال خلينا إصحاح 20. خلينا بالآية القرآنية، اصبر خلينا فراس، فراس ما ترتعبش يا فراس، ما ترتعبش من كتابك يا فراس، لا ترتعب من كتابك يا فراس. في سفر حزقيال اصحاح 20 والعدد 25 يقول واعطيتهم ايضا فرائض غير صالحه. من الذي يعطي فرائض غير صالحه؟ الهك انت وليس نحن. واحكاما لا يحيون بها، واحكاما لا يحيون بها. اذا الذي يعطي اشياء غير صالحه واشياء غير صحيحه هو الهك وليس الهنا نحن، وليس الهنا نحن. الان ننتقل الى أنا عايز موضوع أسأل شغلة. الضلال. ننتقل الى موضوع الضلال. اصبر. بالنسبه
إلى الله عز وجل يضل من يشاء ويهدي من يشاء. أولا لابد، مع أني أنا أجبت على هذا الأمر أكثر طب من أنا مرة، عندي لكن لا سؤال بأس، بالموضوع لا بأس الأولاني، ما نكرر. ينفعش كده. فراس لا تقاطع. طب نخلص الآية الأولى فراس بعدين لا ننتقل للآية تقاطع، الثانية. لا تقاطع، لا تقاطع، دعني أكمل، بعدها أتكلم براحتك، بعدها أتكلم براحتك، وإياك أن تقاطعني يا فراس، ما زلت أحذرك. ها أولا لابد أن نعرف ما معنى رب. الرب هو المسيطر والمتسلط على كل شيء، صح ولا لا يا فراس؟ ولا تخالفني في هذا الأمر؟ ها، صح ولا لا؟ بعد ما فراس، تخلص أبدأ أتكلم. جاوبني أنا على سؤالي عايز الآن، جاوبني على سؤالي. أليس معنى الرب هو المتسلط والمسيطر على كل شيء؟ طبعا أكيد. جميل. إذا حين تقول لي أن الرب مسيطر أو متسلط على الهداية وغير متسلط ومسيطر على الضلال، فإنه ليس برب، لأن الذي يسيطر على شيء ويفلت منه الشيء الآخر لا يسيطر عليه فلم يعد ربا هذا. تمام؟ لذلك نحن نقول إن الله عز وجل بيده الخير والشر والضلال والهدى، كل شيء بيده سبحانه وتعالى، إن هذا هو معنى الرب. إذا أسقطنا شيء من هذه الأشياء فلم يعد ربا. إذا أنت أسقطت عن إلهك وحدة من هذه الأشياء، مثلا قلت لي إن عندي أنا الله، عندك أنت يضل لكن لا يهدي، أو يهدي مثلا أو ولا يضل، فلم يعد ربا لأنه لم يعد مسيطر على كل شيء. هذا أولا. ثانيا، هل تعني أو هل معنى يضل من يشاء ويهدي من يشاء يعني يجبر الناس على الضلال؟ لا طبعا. أو يجبرهم على الهداية؟ لا. الدليل، أخبرنا القرآن الكريم من هم الذين يضلهم الله تبارك وتعالى. في سورة البقرة يقول الله تبارك وتعالى: إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يضل، هنا الكفار يضعون إشكالية، يطرحون إشكالية، يقولون يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، فيرد الله عز وجل عليهم على هذا الإشكال فيقول لهم: وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. فبين الله تبارك وتعالى هؤلاء هم الذين يضلهم، الذين يسعون في الأرض فسادا، والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه، والذين يقطعون ما أمر الله به أن يوصل، هؤلاء هم الذين يضلهم الله عز وجل. لماذا أضلهم الله عز وجل؟ لأنهم هم من اختاروا هذا الضلال، هم اختاروا الفساد ونقض العهود وقطع الميثاق مع الله تبارك وتعالى، فكل هذه الأمور ضلال. فبما أنهم اختاروا هذه الأشياء فأضلهم الله تبارك وتعالى. تمام؟ لذلك تجد في آيات أخرى الله عز وجل يقول: بل طبع الله عليها بكفرهم. الله عز وجل طبع على قلوبهم. لماذا طبع على قلوبهم؟ بكفرهم، لأنهم هم كفروا واختاروا هذا الكفر فطبع على قلوبهم. الأمر الآخر من الأدلة أيضا أن الله عز وجل لا يجبر أحد على الضلال، إنما من يختار الضلال ومن يريد الضلال يضله الله تبارك وتعالى. الله عز وجل يقول: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. هم انحرفوا، أزاغوا، فماذا فعل الله عز وجل؟ أزاغ الله قلوبهم. لماذا؟ لأنهم أزاغوا فأزاغ الله قلوبهم. نفس الشيء: وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. الله عز وجل هدى ثمود لكن هم كرهوا هذا الهدى فأحبوا العمى الذي هو الضلال فأعطاهم الله عز وجل الضلال، وانتهى الأمر. لكن من يبحث عن الهداية ويسعى إليها بكل ما أوتي من قوة، هل يعطيها الله تبارك وتعالى الهداية؟ أقول نعم. الله تبارك وتعالى يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. فالذين يجاهدون في طلب الهداية وطلب الحق بصدق فهؤلاء يهديهم الله عز وجل بحسب القرآن الكريم. إذا نخرج بنتيجة أن الله تبارك وتعالى لا يضل إلا من اختار الضلال وأراد الضلال، ولا يهدي إلا من سعى إلى الهداية بصدق فيهديه. هذه بحسب الآية القرآنية. طيب، النقطة الثالثة: هل معنى أن الله تبارك وتعالى حين يقول يضل من يشاء معناته هو يجبر الناس على الضلال؟ نعطيكم مثال على ذلك.
لنفترض اليوم نحن في دولة تحكمها حكومة عادلة، تمام؟ فجاء شخص وارتكب جريمة السرقة، فقبضت عليه الشرطة العادلة هذه وحكمت عليه وأدخلته للسجن. نحن ماذا نقول في هذه اللحظة؟ من الذي أدخله للسجن؟ الشرطة. نقول الشرطة أدخلت هذا السارق إلى السجن. هل نفهم من ذلك أدخلت الشرطة هذا السارق إلى السجن أو للسجن؟ هل معنى ذلك أن هي أجبرته على الدخول للسجن؟ لا، إنما بأفعاله قاد نفسه إلى السجن. نفس الشيء الله عز وجل يضل من يسعى إلى هذه الأشياء، الضلال والفساد ونقض العهود، كما بين الله تبارك وتعالى. الله عز وجل قال هؤلاء الذين يضلهم. خلينا نتكلم. اصبر، لا تقاطع لحد ما خلص، تمام؟ فهؤلاء هم الذين من أضلهم الله عز وجل. طيب لنفترض أن واحد مثلا أتم عقوبته وخرج من السجن، ماذا نقول؟ من الذي أخرجه؟ الشرطة العادلة هي التي أخرجته. هل أخرجته بالإجبار؟ لا، لأنه هو التزم بالقوانين وأتم العقوبة فأخرجته الشرطة. إذا الشرطة هنا، تمام؟ إذا الشرطة هنا ماذا؟ هي الذي أدخلته وهي الذي هي الشرطة هي التي أخرجته وهي التي أدخلته. لكن هل أدخلته بإجبار وأخرجته بإجبار؟ لا، إنما أدخلته بأفعاله وأخرجته بأفعاله. نفس الشيء الله عز وجل يهدي الناس بأفعالهم، وهم الذين يطلبون الحق ويجاهدون في هذا الأمر، ويضل الذين يسعون إلى هذا الأمر في من نقض العهود والانحرافات هذه كلها. الأمر الأخير أن ليس من حق أن طبعا رديت عليك الآن رد إسلامي ولا تقاطع، ما زلت أقول لك لا تقاطع، يعني نعرف أنك الآن ستقاطع بعد ما ترى نصوص كتابك. أرجوك أنا عايز أتكلم كلام ليس مهم من حقك عن أن تعترض. الآية التي ممكن كلمة واحدة مهمة يا زين، هاي مهمة. أصبر بعد ما أخلص. ليس من حق أي نصراني أن يعترض على هذا الأمر، لأن الإله عنده أيضا يضل. في سفر حزقيال الإصحاح 14 والعدد 9 يقول: فإذا ضل النبي وتكلم كلاما فأنا الرب قد أضللت ذلك النبي. من الذي يضل؟ الرب هنا، فأنا الرب قد أضللت ذلك النبي وسأمد يدي عليه وأبيده إلى آخر النص. طيب إيش معنى التفسير اللي أنت فسرته قرآنيا؟ في نص، أصبر بعدين ستفسر أنت بحسب مزاجك. نفتح أيضا رسالة بولس خليني إلى أرد عليك إلى أهل روميا. فراس أصبر، كم مرة قلت لك أصبر يا فراس؟ لماذا ترتعد من نصوص كتابك؟ هذا كتابك، هذا الذي تراه كتابك هذا. هلا لماذا ترتعد منه؟ ردوا عليك أحسن من ردي، بس أنا عندي أسئلة إسلامية. ما عندي أصبر دعني أكمل. رسالة بولس إلى أهل روميا الإصحاح 9 والعدد 18 يقول: فإذا هو يعني الرب يرحم من يشاء ويقسي من يشاء. نفس الآية القرآنية على فكرة، نفس الآية القرآنية بالضبط. ما معنى يقسي؟ القسوة من الضلال على فكرة، يعني يضل. لذلك في كتاب النصارى في سفر الخروج يقول: يقسي قلب فرعون. الرب قسى قلب فرعون، يعني ضل فرعون. في كتاب النصارى هذا في سفر الخروج. إذا نفس الشيء هنا، يقسي من يشاء ويرحم من يشاء. طيب أيضا في رسالة بولس إلى أهل تسالونيكي العهد الجديد، أيضا في رسالة بولس الثانية إلى أهل تسالونيكي إصحاح 2 والعدد 11 يقول: ولأجل هذا سيرسل إليهم الله عمل الضلال. الرب سيرسل إليهم ماذا؟ عمل الضلال حتى يصدقوا الكذب. يرسل لهم إليهم الضلال من أجل ماذا؟ من أجل أن يصدقوا الكذب. رأيت؟ إذا لماذا تعترض على شيء هو موجود نفسه في كتابك؟ تفضل.
طبعا أنا أشرب باليمين. خلصت أخيرا. صحتين. أول شيء أنت طريقتك في الرد على الشبهات دائما بتجيب آيات أو بتجيب تفسيرات خارج سياق النص الكلام اللي أنا عايز أقول لك إياه. لما نقول لك الآية اللي بتقول إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترف فيها ففسقوا فيها، هتجيب لي لا إلهي عدل وإلهي متساوي وإلهنا كذا، هذا ما يمشيش علي. الكلام ده أنا بسألك من النص ده، بدي رد من النص ده، من النص هذا. إذا أردنا أن نهلك قرية، الله يأمر بهلاك قرية، بده تبرير يبرر. شو بقول؟ أمرنا مترفيها، أمر السادة والأغنياء أن يفسقوا فيها ففسقوا فيها، فحق عليها، حكم عليها القول ودمرها الرب. هل الله هنا بهاي الآية، مش بآية ثانية، بهاي الآية بيأمر بالفسق وبيدمر القرية علشان يبرر إذا تدميرها؟ هون هذا السؤال، هذا السؤال هون محدد. ماشي. شوف انظر يا فراس، القرآن ليس متقطع أجزاء حتى تقول لي لا من هذه الآية ترد. القرآن قال يكفرون ببعض، أفتكفرون ببعض الكتاب أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. هذا هو نظامك أنت. لا أرد عليه من هذه الآية. القرآن الكريم لحمة واحدة، القرآن الكريم يشرح بعضه البعض، يفسر بعضه البعض، الآية تفسر الأخرى. لا تقول لي من هذه الآية. طيب أنا أعطيك نفس المثال. المسيح يقول أبي أعظم مني، فسر لي هذه الآية من داخل هذه الآية نفسها. يلا في إنجيل يوحنا المسيح يقول أبي أعظم مني، رد علي في هذه الشبهة من النص نفسه. أرد عليك إياها من ببساطة. النص، الآب من النص نفسه. بذاته وفي كل سأستخدم مكان، لك نفس الأسلوب، سأستخدم وحل معك في نفس الأسلوب. الكلمة التي ظهرت في جسد الإنسان. ما فيش وين هذا في ما فيش النص؟ عندنا أين آية هذا في ثانية. النص؟ استنى، أين هذا في النص؟ طلع لي في النص هذا. قال أبي أعظم مني. هذا أين هذا في تفسيرها، النص؟ مش بتطلعها ما في موجودة بالنص، هذا تفسيرها. آه كلمة آب تفسير مش موجود موجود. بذاته. يعني في تفسير الآن، في تفسير ذاته الآن، وجوهره. ظهر التفسير الآن يا انا فراس. بفسر لك اسمع، انا بفسر لك الايه من نفسها، مش بروح اجيب ايه، بجيب فسر. جميل نص من جميل اخر. جميل. يسوع يقول أبي أعظم مني، فسر لي من الآية نفسها، من السطر هذا نفسه، ما معنى أبي أعظم مني؟ تفضل. ها بفسر لك اياه. ابي اعظم فسر. مني من نفس النص، انا هاي بجيبش فسر. نصوص اخرى. ابي اعظم مني اي ان الاب بذاته نطق بكلمته واخذت هذه الكلمه جسد انسان وين هذا حي. الكلام وين هذا الكلام في النص؟ أين هذا مش الكلام في موجود، ده النص؟ تفسير، ده تفسير مش موجود. هذا مش اجيب لك موجود. النص في جميل الكتاب، جميل. يعني إذا في لماذا الكتاب أنا المقدس حين نقراه أصبر؟ خلاص تمام، هكذا أنت بشاهد وصلت. اخر. يا جميل. جماعه الخير، ارجوكم يا متابعين 44 شخص، اهم شيء تقتنعوا باجابه الشيخ زين. سالته سؤالين، الله يهدي من يشاء ويضل من يشاء. اذا اقتنعتوا باجابته اكتبوا واحد. والله يامر بالفسق، وعم بعطيني شاهد من علي من نفس النص. أرجوكم يا إخوة، يا 44 شخص، تقولوا تكتبوا رقم واحد إذا اقتنعتم بالشيخ زين بكلامه الذي بعيد عن النص اللي أنا طرحته. هل الله يظل؟ قولوا. هل الله يأمر بالفسق؟ بقول لك إن أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها، يعني الله يأمر هاي القرية من الأغنياء والسادة أن يفسقوا فيها. يرد أنا أعيد كذاب. الكلام لا للشيخ تكذب زين أن فراس. يرد من نفس فراس النص وما اصبر، يبعد. اسكت اسكت. تكذب علي. اصبر. اسمع فراس، فراس، إياك أن تحاول بأي طريقة من الطرق أن تكذب علي. أبدا لم أقل إن الله أمرهم بالفسق يا كذاب. يا أنت عبد مصلوب جاي تكذب لا أنا علي. أنا ما آخرتها قلتش عبد هيك. مصلوب يكذب على لا أنا على قلتش هيك. موحد. أنا أقول لك أصبر، لا تقاطع أبدا. قلت لك أن الله تبارك تفضل. وتعالى هنا قال أمرنا مترفيها ففسقوا فيها، فالأمر هنا أي أمرهم بالطاعة، لأن الله تبارك وتعالى قال في القرآن الكريم في أكثر من مرة إن الأوامر مثل قال وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء،
وقال أيضا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فالله عز وجل أوامره كلها خير بحسب القرآن الكريم. هنا أنت بحسب جهلك في اللغة، أنت جاهل في اللغة العربية، ليست مشكلتي. لما أنا أقول لك أمرتك فعصيت، هل معنى هذا أني أنا أمرتك بالمعصية؟ لا يوجد عاقل يقول بذلك. إنما معنى أمرتك بطاعة فخالفت هذا وعصيتني. هذا ما قلت أنا، لم أقل الله عز وجل أمر بالفسق، حاشا وكلا. الله كيف أقول لا أنا مش كيف هحكيش أقول ذلك الكلام والله غلط، عز وجل اسمعني. قال أصبر. أنا بدي أكلمك لا كلام تقاطعني. وحدة. إن أردنا، لا ما معنى كلمة تقاطعني. إن أردنا؟ لا كمل تقاطعني. تفضل. إن لا أردنا. تقاطعني. كيف تريد مني أن أقول أن الله عز وجل يأمر بالفسق والقرآن الكريم عارض هذا الأمر؟ لا أنت الله ما عز وجل قال قلتش يا فراس لا تقاطع. كيف عزيزي. أنا تريدني أن عارف شو أقول؟ أنت بتعيد كيف الكلام تريد نفسه، مني أنت أن بدك تعيده. أقول فراس يا عبد اسمعني المصلوب زين اسكت. يا زين عبد يا شيخ المصلوب زين. اسكت. إذا أنت لازم أردنا أن أعاملك نهلك بهذه قرية، الطريقة. مين اللي بيأمر بهلاك القرية؟ وحدة إن أردنا أن ركز نهلك معايا ولا لا؟ قرية. حتركز معايا ولا تفضل. لا؟ حتركز معايا ولا لا؟ مركز. تمام. نمشي واحدة واحدة. أمرنا مترفيها، تمام؟ هل الآية قالت أمرهم بالفسق؟ لا، مكتوب أمرنا مترف فيها. أنت بتقول مترف فيها معناها الأغنياء والسادة. أنا هاجي معاك 100%. ماشي، هذا هو معناها صحيح، لكن هل الآية هل الآية قال أمرهم بالفسق؟ طب أنت شو بتفسرها أمرنا مترف فيها ففسقوا؟ ما أنا شرحت لك مليون مرة هذا الكلام. ما نمشي واحدة واحدة. إذا نتفق أن الآية واحدة نتفق أيوة. أن فراس، إذا الآية لم تقل أمرنا مترفيها بالفسق. هل قالت الآية هكذا؟ لا. جميل. إذا لا يوجد في الآية أن الله عز وجل أمرهم بالفسق، إنما يوجد في الآية ماذا؟ أمرنا مترفيها، فالنتيجة كانت نتيجة فعل هؤلاء ماذا؟ الفسق. ما معنى الفسق؟ جاوبني على الفسق. ما معنى الفسق؟ يعني أشياء يعني لا يرضيها الله، أشياء قبيحة، يعني ما فيش داعي نفسرها. لا فحشاء ترضي يعني. الله. فحشاء يعني. فحشاء. جميل جدا. طيب القرآن قال إن الله وينهى عن الفحشاء والمنكر. الله ينهى عن الفحشاء. طيب. إذا الله ينهى عن الفسق. هذا القرآن قال هذا الكلام. كيف يأمرهم بالفسق وهو ينهى عنه؟ طيب أعطيك مثال آخر. بعدما الله عز وجل، بعد مثلا أنا أتيك وأقول ماذا؟ ما سمعتك. ماذا قلت؟ بقول أحسنت، تفضل كمل. والله قلت هيك. طيب لنفترض أن أنا ابني جاءني الآن فقلت له أنا أمرتك فعصيت. ماذا يعني هذا؟ أمرتك يعني أمرتني بشيء أو طلبت مني طلب وأنا رفضته. أنت قلت لي إياه وعدت لي إياه مرتين. جميل. هل معنى إني أمرتك فعصيت يعني أمرتك بمعصية؟ لا طبعا. لماذا؟ لأن المعصية أصلا هي عكس الطاعة. جميل. طيب لما الله عز وجل يقول أمرنا مترفيها، بعد قال ففسقوا فيها، يعني ماذا هذا؟ يعني أمرهم بطاعة فهم خرجوا عن هذه الطاعة وخالفوه، لأن أصلا الفسق هو الفحش وعصيان أمر الله. صح ولا لا؟ طب ممكن تقول لي بيتكلموا عن مين هم السادة ومين هم الأغنياء؟ والآية هاي أنت مالك تتكلم ومال عن مين؟ عن السادة؟ أنت إسرائيل، ما المفيد يعقوب؟ في السادة؟ هو السادة هم قرية، المترفين هم السادة والأغنياء. ماذا سيفيدك هذا؟ طيب الآية هل بتتحدث عن شعب معين ولا عن شعب مسلمين ولا عن أي شعب؟ عشان نفهم إحنا. الآية تتحدث عن لا أي؟ هذه الحادثة أصلا قبل مجيء النبي صلى الله عليه وسلم. تتحدث عن قرية خالفوا أمر عن الله. قرية. قرية قرية. خالف أمر سبحان الله. الله. شفت؟ أنا فكرت يعني تتحدث عن شعوب أخرى أو شعوب بني إسرائيل أو كذا. لا، يعني تتحدث عن هو قرية. ضرب مثل، هذا يعني إله الإسلام ضرب مثل. أنا بدي أكون معاك يعني. ضرب مثل عشان المسلمين يعني يقول إنه الناس اللي بتأمر بالفسق فحكمها التدمير، إنه يعني حكمها راح يدخلوا النار، بمعنى الكلام هذا.
يعني إنه الناس تبعد عن الفسق وتبعد عن الفحشاء وتبعد عن الأشياء هاي، صح؟ لا، باختصار الله عز وجل أمرهم بعبادته وأمرهم